لما توعد ناس، توعد واحد، لازم تكون رجل. كاين ناس يديروا الخير، بصح كاين ناس للأسف عندهم وعود كاذبة. حذاري يا إخواننا، حذاري تطمع إنسان وتوعده، كما نقولوا احنا بالدارجة دير له في الجنة ذراع وتخرجوا صحراء وأنت قادر على الوفاء. تلقى واحد مثلا يعد أسرة فقيرة، خلاص راني ندير لكم مرتب شهري، ندير لكم شهرية حتى يفتح الله عليكم، فيفرحون يزهوا. وحنا أشياء شفناها هذه وعشناها، يزهوا الحمد لله وربي يفرج علينا. طفي الضوء، وش داك؟ وش داك لهذا الشيء؟ النبي عليه السلام شاف مرأة تقول له طفل اروح نمد لك، اروح تعال أعطيك، اروح نمد لك حاجة. قال له واش راح تمدي له؟ قالت له تمرة يا رسول الله. قال ما إنك لو لم تعطيه شيئا لكتبت عليك كذبة. مش نهضر على الاولاد، احيانا انت توعدوا ولا تقولوا باش تسكتوا ولا مش على هذيك اشياء. مراة في الشارع تقول له اروح نمد لك حاجة، من بعد يلحق ما يلقى والو. هذاك الشعور النفسي نتاع يتاثر، ما يلقى في يدك والو، هذا وش يسوى عند ربي. وهذا فيه تنبيه للمسؤولين، اخواننا المسؤولين اعانهم الله، والله ما هو سهل، بصح الوعود ما توعدش وعد كذبه، خاصة في الحملات الانتخابية، وندير ونطلع والطريق وهذه والجمع هذا سكر البيرو وخلاص، نزلت طفى تليفون، تبدلوا النيميروات وراح السيد كان هنا وطفى، ولا يشوفوه غير في التلفزيون في البرلمان. وكي غير كنت معنا البارح تتقهوى، على بدلت العقلية.